دوكا نكملو le devant تاعنا. Le devant تاعنا من AP نخرجو la mesure تاع CA. واش خرجنا من تاع l'encolure تاع dos نخرجو في ال devant اللي هو bon هذيك la mesure اللي خرجناها من CK اللي لقيناها 6,66، نزيدو لها واحد تولي لنا CK. Bon، نحطو CK 6,6 اللي هي A من A P، voilà. ومن بعد من A نحطو 6, je mesure A, من A que long نميزوريو هذيك le 6,66، وهذه قاعدة، 6,66 نزيدوها plutôt 66 نزيدو له 1 يعطينا 7,1، voilà. هذه هي l'encolure تاع 6,1 اللي تولي queue long هنا، queue long، voilà. Donc نحسبو كيف كيف، c'est la même chose هنايا، 6,66، voilà. ونطراسيو le carré تاعنا، le carré تاعنا نقول، voilà، 6,1، 7,1 هاينيك هنايا، ونلاقيو بيناتهم يولينا un carré plutôt. راك تشوفو j'espère. ومن بعد هنايا نديرو la cour تاعنا. La cour تاعنا هاي كيفاش نديروها، ندير التسليمه هاي ليك. هاي ليك l'encolure تاعنا. ومن بعد من ال P نحسبو 12، نحطو الكتف تاعنا تاع devant، voilà. هاوليك le pan تاعنا تاع الكتف اللي هو 12 سنتيمتر. Les mesures عندنا، bon، باش نديرو la carrure devant، les mesures قلنا la carrure devant عندنا c'est 38. 38 نقسموها على 2، هادي تاني قاعدة، انا نهضرو بالقاعدة، كل حاجة التقسيم رانا نديروه كاع c'est قاعدة. 38 تقسيم 2 تعطينا 19. نحسبو منا ال point G، راكو شايفين ال point G، استنى باش تشوفو مليح le point G. هاوليك le point G يعطينا 19، هادوك 19. Bon، نخدمو point G لهنايا، هاوليك 19، نسموه le point T، نسموه S، c'est S. من point E هي من la ligne de poitrine، راكم شايفين كيف كيف نخرجو la même chose 19 باش نلاقيو بعضاهم، voilà. هاذيك 19. Voilà، c'est la même chose واش درنا في le devant نديرو في plutôt في le dos نديروه في ال devant، اللي درناه في الظهر نديروه في le dos. دوكا بداتيك عندنا la ligne de poitrine اللي هي EF، نديرو tour de poitrine تقسيم 4 plus 2، تسمى واش يخرج لنا عندنا 103 اللي هي le tour de poitrine تاعنا 103 تقسيم 4 عطينا 25,7 plus 2 تعطينا 27,7، 27,7. من ال E ندوها لهنا القدام، la ligne لهنايا هي 27، نسموه ال point U. من بعد من بعد la taille، voilà la taille من ال point B عندنا le tour de taille، عندنا voilà عندنا le tour de taille تقسم 4 plus 4. هادوك 4 اللي نزيدوهم تاني c'est قاعدة، هادوك c'est تاع la pince، la pince parce que نسحقو فيها 4، زوج منا و زوج منا. Voilà، dans ce cas نحطو 22، résultat تاع 90 تقسيم 4 et demi يعطينا 22 et demi، plus 4 تعطينا 26 et demi. هذا le point B. نحسبو نروحو عندنا 26 et demi، voilà c'est le point نسموه V. ومن بعد نلاقيو ما بين U، نلاقيو بيناتهم، c'est facile à faire. وشنو الحاجه اللي vraiment باش ما تغلطوش وباش يجي ينجح لكم le corsage de base، ما يخرجكمش فيه les défauts، دائما la leçon تاعكم، les mesures تاعكم خدموا بهم، plutôt ديروا la leçon قبل ومن بعد تيك appliquer فوق le papier. عندنا 20,3، نحسبو 10، نقسموها en deux، نقسموها en deux. هذا باش نديرو التحريكه تاع l'emmanchure تاع devant. نقسمو، صافي عندنا virgule 3، عندنا 10 virgule نقولو 1 هكا، ونديرو la courbe تاعنا، le contraire واش درنا في le dos. هاي ليك من الكتف ونحطو، voilà تاع ال devant دائما تجينا محرفه على تاع le dos parce que على جال la poitrine. Voilà، هذا هو le corsage de base. و j'espère ان شاء الله تابوني وان شاء الله يعجبكم هاد les cours تاوعي، ونقول لكم à la prochaine ان شاء الله. هاد le corsage de base ان شاء الله prochainement نديرو له les pinces، كيفاش تخرجوا la pince تاع la poitrine و la pince تاع de dos. ملاقات الخير ان شاء الله.